الكلام على ايه يا جميل يا صغنون؟ ها؟ على فكرة عنواني ما يتوهش. عباس@yahoo.com. خلي بالك مني. بتضحكي على ايه كتكنيله هيزودها؟ يا ريت تعمل لي اد ويبقى الود متصل. كونكشن يعني. ما تلم نفسك بدل ما اجيب لك اللي يجمعك. يا حلوة. يا دمك. انت متضايقة ليه كده وشادة نفسك؟ ولا هي عشان اجمل منك؟ طب لم نفسك بقى يا اخويا بدل ما اشبشب لك. طب يلا يا بنت غورة دلوقتي. الله انت هتضربها ولا ايه؟ انا اقدر عشان خاطرك بس انت رايق. ماشي اسمعني، اقف على الناس يستناني وانا هخلع منها واجيلك. على فكرة انا لا ممكن اتحرك، واقف مكاني. كلمي عمك عادل بسرعه. ايه يا بنت يا نوسه؟ الو. ايوه يا عم عادل. في واد غتت قوي بيعاكسني انا والبت ايه، مش عارفين نعمل له ايه. هي مثبتاه على اول الشارع. طب خليها مثبتاه. طيب حاضر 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 سلام. على فكرة انا معجب بيك من زمان قوي. ما انا كنت واخده بالي. امال تقلانة علينا ليه؟ مش تقلانه على حاجه. ما تفكينا بقى وسيبينا، ما تقطعيش علينا. الله. لا مش هسيبكوا لوحديكوا. ما انت حلوه اهو بتضحكي. امال ايه؟ بس احنا كنا مقلقين منك. ما تقوم يا ماما. قوم يا اضرب براحتك، اضرب. لو راجل خليك هنا وانا اجيب لك اخواتي يقطعوك. قول لهم اللي غلبني قاعد الحديد بتاع بير سنوات. يلا قول لهم انك عيل مش راجل. قاعد ذكريات وبتزحف على الارض. يا وشي لو راجل خليك حاجه بقول لك عنها. يلا يا جدعان، يلا يا جدعان، خلصنا. يلا يا ماما. يلا دغري. بنتي يا نعيمه، انت ليه يا بنت كده قاطعه بيا على طول؟ ونبي يا ماما انت عارفه محروس ومشاغل وما بيحبش يخليني اروح في حته. بعدين ده انا ما صدقت العيال النهارده راحوا المدرسه وهو نزل، قلت اجي اقعد اتونس معاكي شويه. والنبي نورتيني يا ننا، انا امك. تصدقي ياما كنت فاكره ان انا لما اتجوز محروس ده يا ما هنا يا ما هناك والدنيا هتنور وهتزهزه يا اختي. طلع اخوه بقى واكل حقه ومسففه يا اختي التراب. جوزك اللهبل مخلص حاطط ام وابوه جوه نن عينيه. اوانطه ياما وحياتك اوانطه، مخلص ده تعبان. يا اختي تعبان ولا قرد واحنا مالنا الله. المهم ان هو بياخد كل اللي هو عايزه وفوقيهم شويه دعاء. طب يا اختي ما هو محروس قايد صوابعه العشرة شمعة وبرضه مش واكل معاه. الرك عليكي، انت المفروض تسويه على الجنبين. وبعدين خليه يكلم اخوه فضل اللي في اوروبا، يقرب منه شويه يستفيد. هو انت عارفه فضل ده ياما البيضه ده، بس مخلص يا اختي مقشره واكلها نيه هي كمان. يا بنت فكرتيني نسيت اقول لك، مش انا دخلت لي الجمعيه مع صباح ب50 جنيه في اليوم؟ يا لهوي ياما دخلتي لها؟ 50 جنيه اجيبهم لك منين؟ محروس مش هيوافق. يا عبيطه، هتاخدي لك 25,000 جنيه تروشي بيهم بيتك اللي مخوخ. واجيب لك يا اختي 50 جنيه منين؟ اسمعي كلام امك، اول ما ينام تقلبيه، جايز تلاقي لك 20 جنيه نايمه كده ولا مدروخه في جيبه. يا لهوي ياما انت عايزاني اسرق جوزي؟ تسرقي ايه؟ انا بقول لك ساعديه. الراجل من دول بينام لا دريان في جيبه 10 ولا 20. او النبي ياما عندك حق، بس اوعي صباح تجيب سيره ما تقولش لحد خالص. وانت مالك يا بت؟ انا اللي داخله معاها الجمعيه، هتجيب سيرتك ليه بقى؟ ماشي كلام معقول برضك. لازم مكتبة الإخلاص، تطبيق السيستم، تطبيق المنشآت، تطبيق التكاليف، تطبيق السيستم، تطبيق المنشآت، تطبيق التكاليف، فلازم مكتبة الإخلاص، تطبيق المنشآت، حسبي يا ابله. لازم مكتبة الإخلاص، تطبيق السيستم، تطبيق المنشآت، تطبيق التكاليف، لازم مكتبة الإخلاص، تطبيق السيستم. هي راحت فين الملزمه بتاعتي؟ والله ما اعرفش، كانت لسه معايا دلوقتي. يا علي دور معايا يا علي على ملزمه محاسبه، مش عارفه راحت فين.
ما انا لسه داخل قدامك وانا لحقت، ده هم ورقتين اللي لميتهم. طب ما شوف كده في الورق اللي انت لميته دلوقتي. اهو الورق اهو. اهو يا ابله اهو. اسمها ايه بقى الملزمه دي؟ هي ملزمه مكتوبه بخط يدوي كده. كمان اصل. انا اكيد يعني مش هلم ملزمه اصل في وسط الدشت يا ابله. ايه ده؟ ايه يا علي ده يا علي؟ ايه يا علي ده يا علي؟ حرام عليك يا علي. انت بهدلت المحل كده يا اخي. والله محروس من ايه فيه؟ هم اللي بيدوروا على ملزمه. طب ولقيتوها ولا هي بهدله وخلاص على الفاضي؟ هتروح فين بس؟ ان شاء الله هنلاقيها. ما تقلقيش يا نسا، ما تقلقيش. ان شاء الله هنلاقيها. ارجوك انا محتاجاها ضروري، ما عنديش منها نسخه ثانيه. يا ستي ما تقلقيش، ده احنا نجيب لك 3 4 ملازم ونوديهم لحد بابك. هي دي يا ابله؟ وريني كده. ايوه ربنا يخليك، هي دي. هي دي؟ اه. خدي يا انسه اتفضلي. وشوفي شغلك بقى وما تنسوش الحاجات وتضيعوها. حاضر. بسرعه بقى والنبي بسرعه. الحق يا علي. ايه يا عم في ايه؟ ابوك بيتخانق على القهوه. يا علي يا علي يا علي هتسيب الدنيا متبهدله كده يا اخي. الله يعينك يا علي على ابوك، ما هو برضه راجل نادر الوجود. خلاص يا سعيد سيب الراجل. لا يا معلم مش هسيبه لما اديني حق. ده كسر حقك يالا، ما تنطق يا رجاله. مين اللي خسر التطبيق؟ اللي حصل حصل بقى يا جماعه خلاص. صد يالا في ايه؟ انت عارف لولا ان انت بتشتغل مع المعلم مخلص على النعمه كنت اعملك 7 تربع، فاهم ولا لا؟ ده الضمنه لما يا رجاله. بقول لك ايه، شغل النصب القديم ده ما ياكلش معايا، هاخد منك فلوسي يعني هاخد فلوسي. يعني تلعبوا على فلوس. ايه يابا في ايه؟ ايه الحاس سعيد بتاعك؟ قال بيقولوا لي كسبني. دي حمله عشان ما يدفعش ب 30 جنيه. جرى يا سعيد ما انت عارف ان ابويا ما بيخسرش في الضمن يا سعيد. لا خسروا بالشت الرجال. يا عم ابويا ما بيخسرش، بس اشتري مني خد. رد على الباشا يالا. خد يا سعيد ومنك خسرت. جرى يا جدعان ما انتوا عارفين ان ابويا ما بيخسرش في الضمن. منطقة يا عم. ايوه ده عم سالم، ده عم الضمنه في المنطقه كلها. شفت بقى ارتجع عن كلامه ازاي؟ بس ليه عتب عليه عالي؟ كل ما يجي يغلبني يشردني في المنطقه كلها كده كل مره. تعالى يابا يلا. اروح فين؟ يلا يابا يلا والنبي. ضمنه لما يا رجاله. كده تمام يا عم سعيد. اديوت. ده واد لابط، كل لما اكسبه يفضل يعاد زي النسوان كده. يابا حرام عليك كده، عاجبك فرجة الناس علينا كل شويه في الحاره دي؟ ونعمل ايه؟ هم اللي بيلعبوا دومنا قريب. الله، انا لا مؤاخذه بلعب دومنا وهو لسه في اللف. يابا كان نفسي بعد في جامع كده بتصلي وتدعي لي، مش قاعد على القهوه يابا بتلعب قمار يابا. والله نفسي يا ابني، بس عشان اعمل كده لازم ابقى ابيض حج وابقى على الزيرو واضرب لي بقى بقين ميه من زمزم كده واقف قدام الكعبه. ربنا يخليك يا علي يا ابني وينصرك. والنبي يا علي، والنبي يا علي خلي بالك من ابوك وامك كده. ضرب لك بقين ميه من زمزم؟ يابا يا حاج انت لازم تشتغل وقرشين من معاك على قرشين من معايا، ربنا يكرمنا وتحج بجد وتسيبك بقى من القمار اللي مخسرك الدنيا والاخره ده يابا. تصور ان انت اثرت في نفسيتي. طب هات 50 سلف واديها لك على طول اول ما اشتغل. 50 يابا؟ انا معيش غير 20 جنيه في جيبي. انت مش بقول 50 على الحرام من ديني ما في في جيبي غير 20 جنيه. طب عليا الحرام من ديني لو واخدها وما تبقاش تعمل برم بقى وتديله 30 جنيه. انت فاهم ان انا مش شايفك انا؟ خلاص يابا شايف كل حاجه. هات كتك اللي في الضماير. غور بقى روح شوف شغلك. انت رايح فين يابا؟ رايح في 60 ده. انت مالك؟ انت تعمل مخبر عليا انا لامك؟ امشي. ايه لما اللي هناك دي؟ الحق يا معلم، العيال دي بتسأل على عاد الحديدة ووشها في الغد. تعرفها من المخلص؟ العيال دي مش من هنا ولا من العزبه ولا من الدق. قوم بينا. بس خلي بالك مأمنين على سلاح طويل. لم العيال عيد. عينيا.
ايه يا نجم منك ليه؟ ده اللي داخل باب شقه بيخبط على بابها وانتوا داخلين بين السرايات اللي ليها بوابه ومفتاح ما يدخلهاش غير كل راجل محترم ومؤدب وانتوا لا شكلكم محترم ولا مؤدب. اه والله يا عمي ده جايب عيل فيها وجايين يتخانقوا معاه. طب جري على البيت انت وهي وما تجيبوش سيره لحد يلا.